ما تحير ما تلفلك، هادو غير خيول ايكينوفا قاعدين يعيطوا لك باش تمشي معاهم جولة مميزة في غابة عين حشير بعنابة. ايكينوفا هو مشروع عنده اسبوعين من اللي انطلق، لكن المكان المتواجد فيه راهو من بين اقدم الاماكن اللي تعلم ركوب الخيل في الجزائر. وصاحب مشروع ايكينوفا امين راح يشارككم التجربة بكل شغف. بكل اختصار، هذا احسن مكان من حيث السعر والمعاملة في عنابة لتجربة ركوب الخيل. sinon اذا كنت حاب تتعلم من الصفر وتولي pro، راه كاين نادي لتما باش يعلمك كل الاساسيات. مين تمشيو للنادي راح تشوفوا بزاف انواع تاع الخيول، منها المخصصة للقفز ومنها اللي تخرجوا بها جولات، سواء كنتوا مع la famille ولا مع les amis. انا المكان عجبني والجوله كانت ما شاء الله، فاذا كنتم من عشاق الخيول او حتى حابين تجربه جديدة، ما تفوتوش الفرصة وتزوروا ايكينوفا من تمشيو لمدينة عنابه. سلام. حبسي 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 هنا، خلينا نتمتعوا بالمنظر الجميل، ما شاء الله، حالة متعة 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 ولا مشي متعة؟